البلاصة اللي جينا ليها اليوم جات ما بين فاس ومولاي يعقوب. وقبل ما نبدا ما كرهناش الى الفيديو شافوه الناس ديال هذه المنطقة يقولوا لينا معلومات عليها واصل التسمية ديالها. وهاد البلاصة الماء ديالها سبحان الله تيخرج سخون من تحت، واش عندها خصائص علاجية او لا؟ لا الصراحة ما عرفتش، وكل واحد وشنو تيقول. اما اللي نقدر نقول لكم الا جيتي ليها وتحممتي فيها فراه تترخى وتتsoulager. ايوا مرحبا بكم في حامه عين الله او عين الله كما تنسميوها حنايا، وبالضبط تراب جماعة سبع رواطي اقليم مولاي يعقوب، وعلى بعد كيلومترات قليله على مدينة فاس كاينه حامه عين الله المشهورة جهويا ووطنيا. هاد الحامه اللي معروفة بالماء السخون ديالها طبيعي تيخرج من الارض، وهاد العين بانت منذ سنين والناس المنطقة معروفة عندهم. وثمن التحميمه راه تيبدا من 25 درهم. ايوا بالصحة والراحة، واللي فايتلو جا ليها يخلي لنا الراي ديالو على حامه عين الله.